السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا كلشي بخير بصحه جيده. مرحبا بكم في قناتي قناه سلسبيل من جديد. نتمنى تسمحوا لي على هذه الغيبه لانني غبت لاسباب شخصيه، واليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم هذا الكيك كيجي غزال، والاهم من ذلك رطب وبنكهه جد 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 زوينه، وتيبقى رطب تيدوم لمده طويله. والمكون الرئيسي اللي هو غادي تشوفوه معايا في هذا الفيديو هو السر باش تيجي هاد الكيك غزال. بالنسبه للمقادير هنايا البنات، مقادير في متناول الجميع. عندي هنايا بسم الله، عندي 6 البيضات، عندي يوغورت ديال البنان، يمكن لكم ديروا ديال الفاني، عندي كاس سنيده وكاس ونص سنيده، وعندي كاس الزيت و6 البيضات، عندي حامضه، وعندي 2 خمارات حتى ل3، وعندي فانيلا حامضه كبيره او متوسطه. غادي نبداو في الطريقه البنات. هنايا غادي ناخذوا الحكاكه العاديه، غادي نحكوا فيها هذيك الحامضه، نحكوها مزيان كيف ما غادي تشوفوا معايا. غادي نحكوها في الجهه رقيقه. والسر باش كتجي هاد الحامض تيجي رطب تيجي غزال هو هاد الطريقه. غادي نتحكوها كامله بالقشر ديالها وباللب ديالها. شويه جاتني صعيبه، كتجي صعيبه شويه في الحكان، ولكن كيجي هاد الكيك غزال. غير جربوه وما غاديش تندموا. كنستعمر هكا حتى كنساليها. كتحيدوا العظم، انتبهوا تحيدوا باش ما يبقاش لكم شي عظم في الكيك. كنستعمر حتى تنساليها. صافي هنايا كملتها البنات كيف ما كتشوفوا. حكيتها كامله وحيدت منها البذور. هانتوما كيف ما كتشوفوا بالقشره ديالها. غير تحكوها في الحكاكه رقيقه باش ما تبقاش هذيك القشره غليظه. وهنايا غادي ندوزو باش نفقسوا البيض. كيف ما الكيك العادي البنات، كيف ما الكيك العادي تديروا كتستعملوا بطريقه عاديه. غادي في الاول غادي نطرب البيض والسنيده والفاني، واحد القبيصه ديال الملح حتى تيولي لنا الخليط ابيض. هنايا ضفت السنيده. الا كتبغيو الحلاوه يمكن لكم ديروا 2 كيسان عامرين ديال العنبه. انا اكتفيت بكاس ونص. صافي هنايا البنات غادي ضفت قبيصه ديال الملحه والفانيا، وغادي نخلي هذا الخليط يطلع مزيان. نسيت ما ضفتش الفاني، عاد ضفتها. وبالنسبه للكاسه البنات ديال العجانه، هذيك اللصقه كانت ما حيداتش ليا، ما بغاش تحيد، كان كاس جديد وعلاش تتبان هكاك. من بعد درت ليها الزيك وحيدات. كنضيفوا دانون.
دانون اللي عندكم دانون الفاني ديروه حتى هو تيجي زوين، حتى البنان تيجي مذاقو زوين. هنايا البنات ضفت الفورز، الفورس عينكم ميزانكم بالنسبه للدقيق، حيت دقيق على دقيق كيختلف، كاين اللي تيشرب كاين اللي لا. صافي هنايا تنضيف الخمارات، وتنضيف الزيت، عفوا تنضيف الحامض اللي عصقت. تنكب الخليط في مول سيليكون ولا مول عادي، تدهنوه بالزبده وترشوه بالدقيق. صافي ودخلتها للفران حتى طابت، وهذا هو الشكل النهائي البنات. ما نقولش لكم تجي غزاله ورطبه، بهذاك الحامض هو اللي تيخليها رطبه بالقشره ديالو واللب ديالو. غير جربوها البنات وغادي تعجبكم، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.